مرحبا أصدقائي. اليوم بدي أحكي عن غذاء مهم للطيور بشكل عام والبادجي بشكل خاص، وهو الجزر. طريقة تقديم الجزر للطيور: يفضل تقديم الجزر مبشور، ويمكن تقديمه على خلطة البيض بالبقسماط. أيضا تحتوي قشرة الجزر على 75% من عناصره الغذائية من أملاح معدنية وفيتامينات الموجودة به، لذا ينصح بغسله جيدا وتقديمه للطيور بدون تقشير للقشرة الخارجية. فوائد الجزر للطيور: يساعد الجزر في تحسين هيئة الأظافر والريش، ويساعد أيضا على امتصاص الدهون الزائدة وتقليل ضغط الدم، ويساعد في تحسين النظر لدى الطيور ومساعدتها على الرؤية النسبية ليلا، وهذا يقلل من فرصة حدوث الفزع الليلي في حال الظلام. يرفع أيضا مستوى الخصوبة للبيض، ويساعد في انتظام نسبة السكر بالدم. تساعد الألياف الموجودة فيه على تحسين أداء الأمعاء، ويعالج الأمراض التالية أو يقلل منها، مثل التليس أو الوزن الزائد وتسمم الدم والتهاب الكلى والتهاب الكبد. فائدة الجزر لمنع إصابة الطيور بمرض السكر: يساعد الجزر على التحكم في مستويات السكر بالدم، وبالتالي خفض نسبة السكر، ويعمل على خفض مستوى ضغط الدم أيضا. فوائد الجزر كريجيم للطيور التي تعاني من السمنة وزيادة الوزن. يحتوي الجزر على كميات غنية جدا بالألياف، وهي أحد أهم المواد التي تعمل على التخسيس. فوائد الجزر للريش: الجزر غني جدا بالبيتا كاروتين الذي يساعد في إنتاج الزيوت التي ترطب الجلد واكتساب بريق ولمعان لريش الطيور. فالجزر مفيد للريش لأنه يحفز نمو الريش ويجعله لامعا، كما أنه يحسن الدورة الدموية بالجسم ويقوي الريش ويمنع تكسره وتساقطه وتعرضه للتقصف والهزال. يزيد الجزر نسبة الخصوبة: يعتبر الجزر مثل الجرجير لطيور الزينة، فهو من أهم المحفزات الطبيعية للذكر، ويعمل على زيادة نسبة الخصوبة عند الذكور. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا أن تضعوا لايك للفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس لكي يوصلكم كل شيء جديد. وإذا كان لديكم بعض الأسئلة والاستفسارات يمكنكم تركها في خانة التعليقات.